النهاردة السبت 7 أبريل وبنبدأ أسبوع جديد، وبينتهي الأسبوع يوم الجمعة 13 أبريل. الأسبوع بيبدأ والقمر موجود في برج الجدي، وبيفضل فيه لغاية يوم الاثنين الساعة 9:10 الصبح. والاثنين الصبح بيتنقل القمر لبرج الدلو، وبيفضل فيه لغاية يوم الأربع الساعة 9:03 بالليل. والأربع بالليل بيتنقل القمر لبرج الحوت، وبيفضل فيه لغاية آخر الأسبوع. وبالتالي نجوم الأسبوع ده هم مواليد برج الجدي والدلو والحوت. لكن الحظ مش بيحالف بس مواليد الجدي والدلو والحوت، لكن بيحالف كمان كل الأبراج بس في مواعيد مختلفة وبدرجات متفاوتة. وخلينا نشوف أوقات الحظ لكل برج شكلها ايه. نبدأ بمواليد الحمل والجوزاء والميزان والقوس والدلو. دول 5 أبراج، والخمس أبراج دول بيجمعهم أوقات حظ واحدة، وبيحالفهم الحظ على كل الأصعدة من يوم الاثنين الساعة 9:10 الصبح لغاية يوم الأربع الساعة 9:03 بالليل. الأسبوع ده عندنا كمان 4 أبراج بيجمعهم أوقات حظ واحدة، وهم مواليد الثور والعقرب والجدي والحوت. والأربع أبراج دول بيحالفهم الحظ على كل الأصعدة من أول الأسبوع لغاية يوم الاثنين الساعة 9:10 الصبح، وبيرجع لهم الحظ تاني على كل الأصعدة من يوم الأربع الساعة 9:03 بالليل لغاية آخر الأسبوع. أما مواليد برج السرطان فعندهم حظ على الصعيد المالي من يوم الاثنين الساعة 9:10 الصبح لغاية الأربع الساعة 9:03 بالليل. وفي الوقت ده هيكونوا ملهمين وبيحسنوا التصرف ماليا. كمان بيحالفهم الحظ على كل الأصعدة من يوم الأربع الساعة 9:03 بالليل لغاية آخر الأسبوع. نروح بعد كده لمواليد برج الأسد، وهنلاقي إن عندهم حظ على الصعيد المهني النهاردة وبكرة، وكمان عندهم حظ على الصعيد المالي من يوم الأربع الساعة 9:03 بالليل لغاية آخر الأسبوع. وفي الوقت ده هيديروا شؤونهم المالية ببراعة. كده مش فاضل غير برج العذراء، والأسبوع ده مواليد العذراء بيحالفهم الحظ على كل الأصعدة من أول الأسبوع لغاية يوم الاثنين الساعة 9:10 الصبح. وكمان عندهم حظ على الصعيد المهني من يوم الاثنين الساعة 9:10 الصبح لغاية يوم الأربع الساعة 9:03 بالليل. وكده نبقى عرضنا ساعات الحظ لكل الأبراج وكل أسبوع وانتوا طيبين.